السلام عليكم ورحمة الله، واهلا بكم في قناتي وفيديو جديد. وقبل ما نبتدي الفيديو انزلوا اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب وفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد من القناة. ويلا بينا نبتدي الفيديو. وفيديو النهاردة هنتكلم عن فيروس كورونا، بس مش زي اي كلام بنتكلم فيه، يعني لا معلومات طبية ولا عدد وفيات ولا عدد مصابين ولا اي حاجة من الحاجات دي. احنا النهاردة هنتكلم عن سلبيات وايجابيات لكورونا. ايوه زي ما سمعتوا كده، سلبيات وايجابيات لفيروس كورونا. كل حاجه بتعدي علينا بيبقى ليها سلبيات وايجابيات. والوباء ده يعني مش اول مره العالم يتعرض له، احنا تعرضنا لكذا وباء في العالم، من بركان، زلازل، براكين، وحتى الاوبئه اللي كانت زي الطاعون. كل دي حاجات مكتوبة علينا، ودي بتبقى ربنا بعتها لنا لعبرة معينة، وبيبقى بعتها لنا علشان نرجع نفتكر ربنا تاني، وعلشان نرجع نفكر في حياتنا تاني، ونعرف ان احنا موجودين في الدنيا دي ضيوف. احنا ضيوف، فاهم حاجة ان احنا نبقى ضيوف صالحين علشان نطلع منها بكل خير بإذن الله. فاللي هتكلم فيه النهاردة ان انا شايفة ان من سلبيات الكورونا دي، من وجهة نظري طبعا، ان انا شايفة ان في ناس بجد يعني وضحت ناس كتير على حقيقتها، او وضحت افكار ناس كتير على حقيقتها، وقد ايه فعلا احنا فكرنا، يعني في ناس كتيرة فكرها سطحي جدا وخايفة جدا ومرعوبة جدا. فين الإيمان يا جماعة؟ فين الإيمان؟ يعني فيروس أو تعب زي أي تعب عادي، يعني ما احنا معلش، يعني فيروس والسرطان وكل الفيروسات وكل الأمراض الجامدة اللي عند الناس، وجينا على الفيروس ده بجد ونتكلم. احنا عايزين نبقى منطقيين ونبقى عقلانيين وواعيين أكتر من كده. احنا مش في زمن معلش يعني يسمح لنا ان احنا نبتدي يعني نفكر بالطريقه دي، لان الزمن ده متوفر فيه كل الوسائل اللي انت بتدور فيها على كل حاجه. يعني عندك معلومات طبيه، معلومات هندسيه، معلومات في كل حاجه في الحياه. عندك الانترنت، وعندك الموبايل، وعندك التلفزيون، وعندك كل حاجه، والكتب حتى، ومراجع تقدر تراجع منها على اي موضوع انت حابب تتفرج عليه او حابب تعرف معلومه عنه. فده مش الزمن اللي احنا فيه نقول معرفش، او إيه لا مش مكبر، انا مكبر الموضوع عشان ما كنتش اعرف، او الافواره دي كلها. بالعكس، احنا في زمن يعني كل حاجة بقت منفتحة قدامنا، وكل حاجة بقت معروفة. وبرضو ما نثقش ورا الكلام الكتير برضو، ولا الخوف الكتير يا جماعة. يعني الوباء ده حقيقي اقل بكتير بكتير من كتير من حاجات كتير حصلت في قبل كده. مثلا الطاعون اللي خد بالملايين بالملايين وفيات. يعني احنا بنتكلم في فيروس اخف بكتير، والحمد لله العلم تطور، وكمان الطب تطور، وموجود دلوقتي يعني أدوية وحاجات بسيطة تقدر ان هي تنجحنا، وتقدر ان هي تعدينا الفترة دي. بس اهم حاجة خليك في البيت، وارجوك ارجوك خليك في البيت، واحترموا الكلام ده فعلا وافهموه. مش زي مثلا ما كنت بروح مثلا في صيدلية علشان اشتري دواء، والصيدلي يقول لي والله يا بنتي بيدخل لي ناس تقول لي ما تقولي كده يا دكتور، بصراحة هو فعلا في حاجة اسمها فيروس كورونا، ولا هم بيضحكوا علينا؟ يا جماعة احنا بجد اوعى من كده، واعقل من كده، يعني مش معقولة. فاحنا لازم نبقى فاهمين فعلا في الحياة، في حاجات يعني لازم نفهم وناخد العبرة منها. وبعدين احنا يعني برضو، يعني دي النقطة السلبية بصراحة اللي انا شايفاها، ان احنا فعلا بدأنا نعملها. لكن من الايجابيات، وهتقولوا لي ازاي ايجابيات لفيروس؟ هقول لكم ايوه ايجابيات لفيروس. من ايجابياته كلمة خليك في البيت، اللي ناس كتيرة مش طايقاها دي، بس فعليا هي كلمة يعني عمركم فكرتوا فيها؟ احنا يعني حياتنا دلوقتي بقت ماشيه برتم سريع، بقينا كلنا يعني نازل من الشغل، جاي البيت، انام، اصحى، اروح الشغل، دايره دايره بنلف فيها. فين بيتك؟ فين زوجتك؟ فين اطفالك؟ فين اخواتك؟ فين باباك؟ فين مامتك؟ لكل واحد في العيله من الكبير للصغير، فين ده كله؟ يعني دي فرصه لينا ان احنا نجتمع في بيت واحد. صحيح هي ليها سلبيه وايجابيه هي كمان، لان في ناس مهما كان، يعني احنا دلوقتي مجتمعين كعيله في البيت، بس في نفس الوقت للاسف كل واحد ماسك الموبايل، او قاعد على اللابتوب او التلفزيون او الكمبيوتر، ملهيين. بس في اسر حرفيا كانت محتاجه ده، كانت محتاجه التجميعه دي، وبقت شايفه ان دي وسيله ليها يتجمعوا على اكله واحده، يتناقشوا مع بعض، يضحكوا مع بعض. الاب اللي هو حاليا، يعني الابهات والشباب كلها اللي بقت ابهات واحنا لسه صغيرين،
وطالع عينيه في الشغل ومتبهدل، او اللي مسافر او اللي متغرب او دي فرصة ليه يقعد تاني مع أطفاله ويحبوه ويقربوا منه. لأن يعني الأطفال حقيقي خاصة اللي في السن الصغير دول محتاجين لباباهم زي ما محتاجين لمامتهم بالظبط، ودي حاجة احنا لازم نبقى واعيين ليها. يعني الأب والأم دول حاجة عظيمة، واحنا يعني ما نقدرش نستغنى عنهم. فيعني تجمعتنا دي حلوة، يعني حاول بقدر الإمكان تاخد الجانب الإيجابي لأي حاجة وحشة تشوفها في حياتك، وكل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. يعني في المصائب احنا ما نقولش غير كده، ولازم دايما يبقى عندنا ايمان وثقه ان كل حاجه هتعدي بس بالعقل، وان احنا نبقى متفاهمين ونبقى متعقلين ونبقى واعيين. مش كل حاجه ناخدها بتريقه، مش كل حاجه ناخدها بهزار، مش كل حاجة نكبر لها، ومش كل حاجة برضو نقفرها ولا نقول يا نهار ابيض واحنا هنموت واللي يقعد يعيط واللي يقعد يصور. ليه يا جماعة؟ ليه؟ يعني الموضوع حقيقي مش مستاهل ده كله. غير ان معلش يعني انت دلوقتي قاعد في بيتك، انت ضامن ان بكره ممكن تقوم من على السرير؟ وده مش وجهه نظر اللي هو يعني سوداويه او بقفلك الدنيا، لا، احنا محدش فينا حرفيا ضامن عمره. انت ممكن اصلا يعني يجيلك الفيروس وتتعب وتروح تتعالج وتعيش 100 سنه، وواحد غيرك شاب وقاعد في بيته نايم على سريره وصحى خلاص اجله جه. فيعني ما ننساش ان دي اجال، ومهما كان مفيش حاجة في الدنيا ايا يكن هي ايه هتاخد اجلك قبل وقته. يعني احنا لازم يبقى عندنا قناعة وثقة بالكلمتين دول. ما ينفعش بتاتا ننساق وراء اي كلام بجد. وبعدين يعني نرجع كده نشوف مثلا ايه في حياتنا مثلا كنا نفسنا قوي نلاقي وقت فاضي نعمله، ونفسنا نلاقي فرصة ان احنا نعملها من تاني. عايز اقعد اقرا شوية قرآن، عايز احفظ شوية قرآن، عايز اتفكر، عايز ارجع علاقتي بربنا، عايز اسمع اغاني، عايز ارسم، عايز العب، عايز اعمل اي حاجة. يعني احنا كتير بقينا مشغولين دلوقتي، وكل حاجة بقت لهيانة، والموبايل على طول في ايدينا. يعني طب خد وقت لنفسك، فكر كده قد ايه الدنيا لهتك حتى عن نفسك. يعني احنا نفسنا تستحق مننا ان احنا نفكر فيها. احنا ربنا خلقنا يعني الدنيا دي دنيا شقاء وتعب، بس في نفس الوقت يعني ربنا خلق لنا حاجات كتيرة كويسة في الدنيا، يعني دي برضو متعة. وما ننساش ان احنا زي ما انا ما قلت احنا جايين الدنيا دي ضيوف. فحاول بقدر الامكان ان انت يعني ما تقفلش الدنيا على نفسك، وخلي فيه تسامح، خلي فيه محبة، خلي فيه رحمة. خلينا نحاول نرجع يعني الصفات الجميلة اللي كانت فينا، خاصة ان رمضان داخل علينا، ورمضان كريم عليكم كلكم يا رب. ويا رب السنة دي تبقى بتغير فينا حاجات كتير، وده بإذن الله موضوع هتكلم فيه في فيديو تاني. بس اللي حابة اقوله ان خلينا نفكر بطريقة صح يا جماعة، خلينا نفكر بطريقة حديثة، بطريقة جديدة. وبس كده يا جماعه، ده هيبقى الفيديو معاكم، ويا رب يعجبكم. ما تنسوش برضه تنزلوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وبرضه هستنى منكم في الكومنتات تحت تكتبوا لي ايه المواضيع اللي انتوا حابين تتكلموا فيها، واحب جدا جدا اسمع وجهة نظركم في المواضيع دي، واحب ان احنا نتناقش مع بعض. انا ما زلت في اول فيديو ليا قلت ان احنا عاملين القناه دي علشان نتناقش مع بعض، دي مناقشه، ان انا محتاجه اسمع ارائكم وانتوا تسمعوا رايي، حد عنده يضيف للتاني، احنا كلنا بنستفاد من بعض. السلام عليكم.